ما أبت أرض، ما أبت أرض، يا مليك، يا مليك، انتفض الكل نبكي، انتفض الكل نبكي، انتفض الكل نبكي، انتفض الكل نبكي. يأمل الجرد الخضوع، يأمل الجرد الخضوع. كفيك يا أمطار جئنا لذاك اليوم انتقينا، لذاك اليوم انتقينا، لكن بالروح ابتدينا، نأمل الجرد الخضوع، نأمل الجرد الخضوع. لبيك يا أمطار جئنا لذاك اليوم انتقينا، لذاك اليوم انتقينا، لكن بالروح ابتدينا، نأمل الجرد الخضوع، نأمل الجرد الخضوع، لكن بالروح ابتدينا، لكن بالروح ابتدينا، نأمل الجرد الخضوع، نأمل الجرد الخضوع. أخي يا أرض الفراق، كوني نارا عن لئام، كوني نارا عن لئام، فيك شعبي لا يضاق، يأمل الشر. سيف المشرشب بساحة الميدان، يشهد للتاريخ يكتب يشهد لهم التاريخ بساحة الميدان، تتوسد القادة وقت الضجيج، والصاح بين أهل الكلافة بساحة الريدان. حجر يا طلحة الحسين، حجر يا طلحة الحسين، تعلم الشهامة تحضر الكرم، وكل زلم كل زلم بالميدان سنة فرسان، وما نسمع غير كلام القيادة، ولو مرنا حكيم نصير نيران. الحق حيدر وحيدر حق، الحق حيدر، الحق من دندن شفقنا وهدم الحيطان، من دندن شفقنا وهدم الحيطان، حجة دويعش قلة بالوجدان، لا عنده وجدان هو دويعش. من دندن شفقنا وهدم الحيطان، روح انشد دويعش قلة بالوجدان، اجيناك اجيناك مثل الماي بالوديان، انتم قناص وجيسي، انتم قناص وجيسي، ما بيكم العليم. قناص وجيسي، قناص وجيسي. بعنا للحق نحش معلقها طق بطق وبكل زود نعلي الراية. بعنا للحق نحش معلقها طق بطق وبكل زود نعلي الراية. الحق نحكي نعلق طق بطق وبكل زود نعلي الراية. نحكي بحرقه واهل الملكة سيف ودفقه فوق الحق دكينا الثايه. بالقانون نعلي الدولة والمايل كل احنا نعدله. اي عراق وراسك ما دنا. وبكل زود نعلي الراية احنا اهل الحق. ان شاء الله نكون الاهداف هاي الاهداف جيدة، معناها هسه الباقي والباقي اهدافكم كانت في المستوى المطلوب، خاصة جماعة الرعيل، رعيل الهاونات. فاخوان بعد ما اوصيكم توجيهاتكم تجي من نام الرعيل لنام الرعيل على ضوء الاهداف الموجودة. يمكن صار لنا يومين 3 ايام اكثر ما يمكن قتلتوا من جماعة داعش مجاميع الارهابية، وخاصة في البيوت المنفردة، معناها كان تاثير واضح خاصة رعيل الهاونات، وانتم عليكم عبء كبير جدا، لان رعيل الهاونات يعتبر اهم شيء هو مسدس هنا، مسدس امر لواء ومسدس امر فوج. فبعد ما اوصيكم تهتمون بنفسكم، تهتمون بدامه الاسلحة مالتكم، ادامه العتاد، وتحافظون على نفسكم، وبارك الله بكم. لو شعور عالية، وجود مقاتلين جيد جدا متهيئين، والحمد لله والشكر. يعني اذا استمرت المعركة راح تظل مستمر تقاتل هنا؟ ان شاء الله القاتل لاخر لحظة بعمري. زين شلون تشوف انه جاي تكون اهدافكم؟ ان شاء الله الطلقة بهدف، ان شاء الله ما تروح الا بهدف. ان شاء الله. زين شو توعد العراقيين الناس اللي جاي تشوفك انها راح تستمر بهاي المعركة انت لما ان شاء الله، ان شاء الله النصر لنا ان شاء الله للجيش العراقي الباسل. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، والمعنويات الحمد لله والشكر مرتفعة، يعني خير من الله. اول شيء يعني بالنسبة لا نفكر بنزول ولا نفكر ببيوت ولا نفكر باي شيء، القضية بس مالتنا هنا نفكر هنا، يعني ان شاء الله يعني البيوت مالنا والعرس مالنا نطهر هاي المنطقة من عين داعش. زين ان شاء الله يعني تودون الفلوجه عن قريب راح يرجعون لبيوتهم؟ ان شاء الله مو بس الفلوجه، ان شاء الله العراق كله نوعد باي مكان وباي لحظة احنا حاضرين. يعني هاي الشغلة بسيطة ويعني ماكو اي شيء. احنا لواء 36 فرقه التاسعة المدرعه. اللهم صل يعني. يخسى داعش والله واحد واحد نلزمهم، اكل ناكلهم واحنا هنا بخير والامان 100% وماكو داعش هنا. توعدوا رئيس الوزراء اللي جاي يشوفكم؟ والله لنوعده بخير ونخلي راسه بالسماء او يخسى داعش. وين هو داعش؟ واحد واحد يصير ذاكلهم بحلقة اكل، ولو اظل بعد سنتين لو اظل بعد 100 سنة انا ذاك انا اخر قطرة في دمي للوطن اذبها. هلا باللي قصة لو وصل لهنانه شرفنا بحضوره وحيل فوق علانه، يشارك بحزننا وبالفرح ويانا. لازم جوفي ليه طيب ابن الطيب، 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 جوفي ليه طيب ابن الطيب. احنا التاسعة وفينا كل الزود، احنا التاسعة وفينا كل الزود، واحنا الطيب عندنا بكل وقت موجود، عندنا رجال بيوم الزود نشامه وتنهب البارود. اخوته اخوته سهلة علينا كل ما تلقى، علينا كل ما تلقى، سهلة علينا كل ما تلقى، سهلة. عينك ما ترقص. جيش العراق، جيش الفداء، جيش التحدي للظلام. عشق العراق، عشق الإمام، عشق الشهيد للسلام. جيش العراق. دنس الأغراب أرضي، ما أبت أرض الركوع، ما أبت أرض الركوع. انتفض الكل ملبي، يأبى للجرد الخضوع، يأبى للجرد الخضوع. انتفض الكل ملبي، انتفض الكل ملبي. انتفض الكل ملبي، انتفض الكل ملبي، يأبى. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعاهد الشعب العراقي بأننا قادمين إلى داعش وسنقضي على جميع أفكارهم الإرهابية، وخضنا معركة دامية وتم قتل أكثر من 30 إرهابي في منطقة الجامعة قاطع مسؤولية النعيمية اللواء السادس 63 فرقة تاسعة المدرعة. وإن شاء الله نحن عازمين على التقدم وتحرير مدينة الفلوجة، ومعنويات الجيش عالية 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 جدا، وبالأخص اللواء السادس والثلاثون المدرع إن شاء الله، ونحن سنكون سيوف المشرعة بيد الشعب العراقي إن شاء الله. انتفض الكل ملبي، انتفض الكل ملبي، يأبى للجرد الخضوع، يأبى للجرد الخضوع. الكل ملبي، انتفض الكل ملبي، انتفض الكل ملبي، انتفض الكل ملبي. يأبى للجرذ الخضوع، يأبى للجرذ الخضوع. طيح جيش المسلم سيد الاركان، يا ما داخليته ولا جناف امان، عنهم بالمعارك شايلين جبال، يلاقون لابويهم زين، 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 يلاقون لابويهم زين. علي الياقوت والدر والذهب والماس، علي الياقوت والدر والذهب والماس، علي والد حسن وحسين والعباس، هاوط لقت بين كان الكعبة، بين كان الكعبة، لقت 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 بين. بارك الله فيك. عشق العظام، عشق الإمام، عشق الشهيد للسلام، صقور شامخات عاليات تصب نارا فوق رأس المعتدي، عيون ساهرات شاخصات تحمي العراق من اللئيم الحاقد. يا جيشنا، يا عزنا، يا فخرنا، يا مجدنا، يا هيبة العراق. جيش وشعب وطن واحد، نبنى ولا. تم تطهيرها والحمد لله. يعني دفاع رائع وتنسيق رائع بين القوات، بين الدرع وبين المشال، وايضا اسناد من القوة الجويه. تمكنا من احتلال اهدافنا بوقت قياسي. الان احنا ان شاء الله ما بقى الا مسافات قليله ان شاء الله على القرمه. عندما تصدر الاوامر ان راح ان شاء الله نتحرك باتجاه القرمه ونحرر منطقة داعش الارهاب. سيادة القائد، حصيلة القتلى؟ الحقيقة اعداد كبيره، يعني اقدرها بال 60 70 بين قتيل وجريح اللي موجودين فقط في هذه المنطقة المنظوره، عدا الغير منظوره. شكرا سيادة. احنا اهل الحق نحش معلقها طق بطق وبكل زود نعلي الرايه. احنا اهل الحق نحش معلقها طق بطق وبكل زود نعلي الرايه.